يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء. ما شاء الله بارك الله. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. ما شاء الله ما شاء الله. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. ما شاء الله بارك الله في الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله حياك الله. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. ما شاء الله ما شاء الله. أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. إنه علي حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله.
ما شاء الله ما شاء الله. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يهب لمن जिंदाबाद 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 الشيخ عبد الرحمن الخولي जिंदाबाद ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله فيه. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء. يهب لمن ما شاء الله. بارك الله فيك. بارك الله ما شاء الله. إنه عليم قدير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء يقول الله. بسم الله. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا. ما شاء الله. سبحان الله. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. ما شاء الله ما شاء الله. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا
ما شاء الله. بارك الله في علمك. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما شاء إنه علي حكيم. ما شاء الله ما شاء الله. إنه علي حكيم. ما شاء الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما شاء الله ما شاء الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. ما شاء الله ما شاء الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. بارك الله في صوتك. اللهم زد فزد. الله جدا ممتاز. ما كنت تدري ما الكتاب ولا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. ولكن جعلناه نورا. ما شاء الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن وإنك لتهتدي إلى صراط مستقيم صراط ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. زنداباد زنداباد زنداباد. ما شاء الله. زنداباد زنداباد. ما شاء الله. سبحان الله. بارك الله في صوتك. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله.
وكذلك أوحينا إليك من أمرنا ما شاء الله بارك الله. ولكن جعلناه इस्तांबुल भी ऑनलाइन बैठे بارك الله. ما شاء الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. صراط ما شاء الله. بارك الله في عمرك يا شيخ. جميل ما شاء الله. ما شاء الله. جميل يا شيخ. ما شاء الله. يا شيخ مرة زد فضل. يا شيخ مرة أخرى بفضلك. ما شاء الله. بس ما شاء الله. ما شاء الله. बाबा ये फोटो الله Oh
يا شيخ ما شاء الله. بارك الله يا شيخ، بارك الله في صوتك. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. جميل جميل. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى الله يا شيخ ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تقهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله. الرحمن الرحيم ألم نشرح الله لك الله صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله يا شيخ، بارك الله، بارك الله في صوتك يا شيخ، بارك الله في عمرك. جميل. إجازة بشير. ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. اللهم صل على محمد يا شيخ. ما شاء الله. اللهم زد فزد. اللهم زد. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. بسم الله الرحمن الرحيم.
صدق الله